الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال الذين يرجون لقاءنا لولا انزل الملائكة أو نرى ربنا فقد استكبروا في أنفسهم وعتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين يقولون حجرا محجورا وكتبنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقر وأحسن مكيا ويوم تشقق السماء بالغمام يرسل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ عبد الرحمن وكان يوما على الكافرين عصيرا يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد اضلني عن ذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا وقال رسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا يحسن عليه القرآن جملة واحدة كذلك نثبت به فؤادك ونزلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل الذين كذبوا لم يحسن تفسيرا الذين شروا على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكان وضلوا سبيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلناه معهم هارون وزيرا وكلا هبنا القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوموا في فكذبوا رسلا ولكن وجعلنا للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وأدمرنا أصحاب الرس وقلوبنا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا دبرنا تدبيرا ولكن ولك الذين لم تنسوا أفلم يكونوا يرون بيتا لا يكون نشورا فإذا رأوك يتخذونك إلى هزوا أعاذنا ربا الله رسولا إن كان يضل من هدينا لولا أن سلم عليها فسوف يعلمون حين يرون لهم نضل سبيلا عليك من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تسلمون أكثر يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الصلاة السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أستغفر الله पहली रकात में सजदा से और बेदार से किया था कि सारे सजदे
Sendiri sendiri tersebut berita Allah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعل الشمس عليه دليلا ثم كبرنا لنا كودا يسيرا هو الذي جعل لكم الليل لباسا والقمر سبحانه وجعل النهار نشورا والذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا الأرض وناسيا كثيرا ولقد صرفنا بين ليذكروا وأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبثنا في كل قرية نظيرا ولا تطع الكافرين وتركبهم به آية كبيرا والذي مرد البحر بأرض قرى مختار منهم فجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا والذي خلق من الماء بشرا فجعله نسلا وسحرا وكان ربك كثيرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر ربه سبيلا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وما أرسلكم عليه إلا من شاء يتذكر ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت سبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادنا نفورا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبارك الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا والذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض أونا وإذا خاطبهم الجاهلون خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا والمقتول وكان بين ذلك ثوابا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة يخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل له سيئات حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كلاما والذين ذكروا بآيات ربهم يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقر ومقاما قل ما يعبد بكم ربي لولا دعاؤكم وتتخذتم فسوف يكون لزاما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ميم. تلك آيات الكتاب المبين أن يتبعوا النفس أن يكونوا مؤمنين إن شر نزل عليهم من السماء آية الفضل لكان خاطئين وما يأتيهم ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا مولدين وقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا يستهزئون أولم يروا إلى الذي كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين إن ربك لهو العزيز الرحيم إذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين ومهلهم على يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويزيد صدرك ولا ينتهي لساني إلى أرسل إلى هارون ولقد يتنطق أن يقتلون ولكن فاذهب بآياتنا إنما هم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إن رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم ربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين أفلم فرتك الذي فتنت من الكافرين قال فألقها إذا أنا من الضالين وفررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمت علي نبت بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ولا تستمعون قال ربكم آبائكم الأولين فإن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال إن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسلمين قال أولجئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عليهم لهم إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرني والله ورسول المدائن عاشرين يأتوك بكل سحار عليم وإني السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لأننا نتبع السحرة كانوا هم الغالبين ولما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجل كنا نحن الغالبين قال إنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملكون والقوا حبال موسى وقال بالذات فرعون إذا لنحن الغالبون وألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون قل السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنهم لكبيركم الذين لمكم السحر
ولو كتير ما يجمع لك من خلق ولسلبن في جزوئنا ولتلمن شك ولسلبن نقبل من قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لو قدمنا أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا صير إنا لربنا لمنقلبون إن لم يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أولى المؤمنين أوحينا إلى موسى أسر بعبادنا واتبعوا فسنفرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون إنهم لنا لغائبون وإننا جميع حاذرون وأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومتاع كريم كذلك ورثنا بني إسرائيل فاتبعوا مشركين ولما تلا الجمال قال أصحاب موسى إنا مدركون قال كلا معي ربي سيهدين أوحينا إلى موسى اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى وأخوه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين فهل يسمعون ما تدعون أو ينفعون ويضرون قال بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال فإنما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم ولا تدعون إنما عدوي إلا رب العالمين الذي خلقني ويهدين والذي يدعون ويسكين والنعمة تشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي يدعون يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب اغفر لي وحكم عليهم بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي أبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم أزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للظالمين وقيل أين كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرون وينتصرون وبركوا والله وجنود ويستجمعون كانوا في يختصمون بل كنا لفي ضلال مبين لنصدقكم رب العالمين وما ضلنا الا المجرمون وما لنا من شافع ولا صديق حميم ولو ان لنا كرة فنكون من المؤمنين ان في ذلك الآية وما كان اكثرهم مؤمنين انا ربك لهو العزيز الرحيم. الله اكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كذبت قوم المرسلين إذ قال لهم قولوا ولا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا نؤمنك واتبعك المرسلون قالوا وما من بعد لم يقبلون إن حسابهم إلا على ربنا تشكرون وما بذلك المؤمنين إننا إذا نذير مبين قالوا لن تنتهي عنه لتكونن من المخرجين من المرجومين فلمن قوم كذبوا فافتح بيني وبين فتح ونجني ومن معي من المؤمنين وانجينا ومن معه بالملك المشهور ثم انطلقنا بعض الباقين ان في ذلك لآية وما كان اكثرهم مؤمنين وان ربك لهو العزيز الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا إله استغفر الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا حي يا قيوم لا اله الا انت برحمتك استغيث. اللهم ربنا حسنا عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المشرك وقنا عذاب الصخر وقنا عذاب المسجد وقنا عذاب الميزان. اللهم ربنا اغفر لنا والمسلمات. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمته الله. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون وكلا سيعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.